السلام عليكم، مرحبا من إخواني أخواتي مجددا في برنامج الأوتوكاد، تعلم الأوتوكاد مع الرسم. لفائدة المهتمين بهذا البرنامج ديال الأوتوكاد. إذن الحصة الماضية وفي الفيديو الماضي شفنا أنه رسمنا لي ميغ، وشفنا بأنه درنا الكالك ديال لي ميغ. إذن غادي نرجعو لهذا الديسان اللي عندنا، غادي نلاحظو بأن درنا لي ميغ. إذا ودرنا لي زوفيرتور ولا لي بي. هنا غادي تلاحظوا معايا بان عندي واحد انتررومبي، واحد خط متقاطع، لا لين انتررومبي، وعندي هذا لا لين كونتينيو. وهنا في هذا لوفيرتور ديال الصال دو بان عندي لا لين كونتينيو. هادشي غادي تفهموه في الموديل ديال الديسان، بانه كيفاش كنرسم ملي كنرسم واحد لاكوب اللي هو اوريزونتال، يعني لا في اون بلان. هي لا في اون بلان انه هذا اللي هو انتررومبي، يعني كاين فوق، لان هذه اللي كيبان لي حنا ملي كنقطعوا هذا الباتيمون غادي يبان ليا هاد لالين، هو اللي غادي يبان ليا هاد لالين، لان هذا كامل واحد لابوي، يعني هنا لابوي ديال لا فونيتر، وفيه هذا البلاصه اللي خارجه. دونك فيه هاد البلاصه خارجه اللي هي كاينه في التحت. اوكي، دونك غادي نمشيو باش نكونتينيو الديسان ديالنا. دونك دابا عندنا هنا غادي نزيدو واحد الكالك. راه ممكن انه نخدم بلي كالك من الاول، نكري كاع لي كالك اللي هما غادي نحتاجهم، غير انا كندير شويه بشويه باش الامور تكون واضحه وتكون باينه لكم. دونك غادي ندير نوفو، غادي ندير واحد الكالك نسميه مثلا بورت اي فونيتر، بورت اي فونيتر ولا منويز غي اي فونيتر. دونك بورت اي فونيتر غادي نديروه بواحد لا كولور، باغ اكزومبل نعطيه هاد لا كولور، وغادي نعطيه ليبيسور. ما غاديش يكون واحد ليبيسور اللي هو كبير، دونك غادي نعطيه مثلا 0.9 لان ولا 0.13، لان في لاكوب ما خاص لا مينويز غي تكون بان تري فور باش ما يكون عندها تاثير على الديسان. دونك اوكي، دونك غادي نديرو هو اللي نخدم به دابا، غادي ندير اوكي. دونك غادي نجي هنا وواحد القضيه غادي نعاود. دونك غادي نجي هنا، دونك ها لا لين وكاين لا لين لا عطا لي لا لين كونتيني. ملي غادي ندير لا لين ديسكونتيني راه خاصني نشونجي. دونك هنا مزيان، دونك اوكي، ديجا راه لي لينيا ديجا شارجيتهم. دونك فوالا، دونك لا لين غادي ندير هذا لين، وغادي نشوف شنو عندي. دونك عندي هنا لا لين انتررومبي، وعندي هنا تقريبا هذه خارجه ب 20 سنتيم، وهذه 20 سنتيم، هذه 20 سنتيم، غادي نعتبروها بانها خارجه ب 20 سنتيم. اوكي، دونك غادي ندير لا لين. اوكي، دونك غادي ندير ديكالي ديال 20 سنتيم. دونك غادي ندير ديكالي لهذا، وغادي ندير ديكالي لهذا. دونك هنا غتلاحظوا غادي نزيد لكم واحد لوبسيون. دونك هنا غادي ندير شونفران ما بين هذه وهذه، ونعاود ندير اونطري وندير شونفران ما بين هذه وهذه. دونك اشنو خصني هنا غادي ندير اجوستي. اوكي، دونك هذا غادي ندير ليه اجوستي، وهذا غادي ندير ليه اجوستي، ولكن خصني هذا يكون بان تري اللي هو فام بحال هذا. دونك اشنو كندير؟ اما كنسيليكسيوني هكذا وندير هاد الشيتا اللي هي بروبريتي، كوبي لي بروبريتي، وكندير على هادي، ولا كندير الشيتا ونكليكي على هذا ونصبغ به هادي. اوكي، دونك اشنو خصني هذا خصني يكون بان تري ديسكونتيني، يعني انتررومبي. دونك غادي نمشي لهذا، غادي نعطيه هو هذا، فوالا. دونك هو هذا، دونك لا لين ديسكونتيني. الا بغيت نقص منه، يعني نقص من هذوك الفراغات اللي بيناتهم، يعني يكون ديسكونتيني يكون شويه،
دونك راه ممكن نمشي البروبريتي ديالو وكنبدلها، ولكن مازال ما بغيتش ندخل لهذا الشيء. دونك مثلا هاد لي شيل غندير مثلا 0.8. دونك غتلاحظوا بان لاحظوا كما كان يعني كيف ولا، يعني ماشي بحال الاول. يعني نرجع نسيليكسيونيها ندير مثلا هنا واحد. دونك لاحظوا مزيان، دونك هادو كبار يعني وكيكون فرق بيناتهم، ولكن ملي كندير مثلا 0.5 ولا مثلا نبينها ب 0.5، دونك لاحظوا بان واحد ديسكونتيني اللي هو يعني بحال نقولوا هاد الشرطات يعني ولاو اقل، يعني الطول ديالهم. دونك غادي قلنا غادي نسيليكسيونيها وندير فيها مثلا غير 0.8 في لي شيل ديالها. دونك نعاود مثلا هذا بغيت نردو يعني ديسكونتيني، كنسيليكسيونيه كنمشي هنا كنبدلو، و باش نغير ليه لي شيل ديالو كنخرج هذه اللي هي البروبريتي وكندير لي شيل هنا كنقص. اوكي دونك جو كخوا كو واضح. دونك من بعد غادي ندير ديكالي ديال هاد لا فونيتر باش انه يعطي لي ليبيسور ديال لا فونيتر. دونك غادي ندير فيها لا فونيتر ديال ندير فيها 8 سنتيم. دونك غادي ندير هادي 8 وغادي نحاول انه ندير، ما غاديش نعطي بزاف لي ديتاي، ماشي دابا الوقت ديالو. دونك دابا غير كنعطيو شويه بشويه. دونك هنا غادي ندير هادي. دونك غادي ندير اجوستي لهاد اللعيبه. دونك غادي نحيدها اجوستي وغادي ندير لي ميم بروبريتي. ما خصنيش نخلي هذاك البلو لان البلو غادي يعطي لي واحد التخي اللي هو غرا، دونك ما خاص يكون. وغادي نجي هنايا غادي نشوف هادي. دونك فوالا. دونك سي بون. غادي ندير واحد لو تخي الا بغيت فقط. دونك غادي نحيد هادي ندير واحد لو تخي بيناتهم. دونك خاصني لاكروشاج او زوبجي. كنكليكي بوطون دروا فوق هادي وغادي ندير مثلا ميليو. فوالا ميليو وندير واحد لو تخي. من بعد غادي نعاود نبينو كيفاش انه كندير السامبول ديال هاد لي بورت لي فونيتر دو ميم فاصون. دونك دو ميم فاصون غادي نخدم هادو حتى هما لي بورتي لو فونيتر بنفس الطريقه. وباش نوضح دونك غادي نستوبي الفيديو. اذا مرحبا مجددا. كما شفنا دابا درنا كاع لي فونيتر بنفس الطريقه باش خدمناهم. هنا غير من بعد غادي نفهموا في مراحل متقدمه بانه ممكن الا كيكون عندي لي بورت مثلا ولي فونيتر عندهم نفس ستيل وعندهم نفس لي ديمونسيون، دونك ممكن نديرهم سو فورم دان بلوك. دونك هذا كري بلوك ولا انسيري بلوك. انسيري بلوك ديجا عندي واحد البلوك غادي انسيري. دونك هذه دابا مازال ما غاديش نشوفوها. دونك هادشي درناه، هادي درناه. دونك بقات لينا لا بورت. وهنا راه ممكن انه ندير لي ديتاي كثار بداك الشيء يعني اللي عندي في لا رياليتي. مثلا بالنسبه لي بورت ندير هذيك لام ديال لا بورت شحال فيها هاد لي بيسور اكسيتيرا. دونك ولكن هنا فقط انا اللي كيهمني غير السامبول. دونك بور لانستون سامبول. دونك ممكن نجي ندير هكذا. دونك وندير هادي غندير ليها روتاسيون. فوالا. دونك ونجي وندير واحد سيركل. دونك ندير حتى لهنايا سيركل غندير ليه اجوستي. دونك غنجي هنايا ندير اجوستي وندير هنا اجوستي. دونك بقات لي هادي خص نحيدها سوبريمي. دونك فوالا لا بورت دو ميم فاصون بنفس الطريقه. شنو عندي هنايا؟ دونك بنفس الطريقه غندير هادي. راه ممكن ندير حتى السيركل، انا غير فقط انا كندير داكشي اللي كيبان ليا انا اسهل طريقه. دونك
غندير ليها روتاسيون. دونك غادي ندير سيركل، غادي ندير ليها اجوستي، لا ميم شوز اجوستي، وغادي نسوبريمي هادي دو ميم فاصون. كاين اللي غادي يجي مثلا ندير هكذا وندير سيركل ونجي وندير هادي اجوستي وندير هادي حتى هي اجوستي. دونك فوالا. دونك دابا سالينا مع هادشي، دونك مع كاع لي بورت لي فونيتر داكشي اللي عندي كامل. دونك راه ساليت معاه. هنا عندي 180، هنا عندي 120 ربما. فوالا سي بون، ما سي بون مزيان. دونك 180 120. دونك من بعد عندي انه ندير ليكريتور. دونك غادي ندير واحد الكالك ندير ليه اكريتور. هنا ما درتش اكسون، سي با غراف، ماشي مهم انه نكتب كيما ليكريتور خص تكون. دونك غادي نحاول ندير ليه مثلا 0.30 ولا 0.35. دونك هذاك ما غاديش يكون عنده تأثير. دونك اوكي، غندير اوكي. يعني كندير هادي باش انه هذاك الكالك اللي غادي نخدم فيه. دونك عندي هنا ستوديو، كويزين، صال دو بان، عندي لا فيون بلون هذيك من بعد، وعندي هاد بلوز او موان 0.0، وعندي هنا موان 0.15، وعندي هنا السامبول ديال لونور، وعندي واحد لاكوب اللي هو ا. اوكي. دونك ها هي ليكريتور. دونك هي ليكريتور غادي ندير هادي. هنا في ليكريتور كيعطي ليا لا اوتور وكيعطي ليا ستيل ديكريتور. دونك مثلا هادي غادي نعطيها 15، وغادي نعطيه مثلا ستيل ديكريتور كومبريا. انا سا ديبون كل واحد شنو ستيل اللي بغا. ستوديو فوالا. هنا كيبان ليا هداك ستيل ديكريتور غادي ندير فيها، غندير 25. فوالا. الا سمحتوا ليا غادي ندخل الكالك ستيل ديكريتور، غادي نبدل لا كولور، نعطيه هاد لا كولور. فوالا اوكي. دونك اوتوماتيكمون غادي تشوفوا من بعد غادي نفهموا اشنو الدور ديال هادوك لي كالك. دونك هنا اشنو غادي ندير، غادي ندير كوبي، ولكن غير عافاكم بالنسبه اللي كيدير كوبي ما ينساش مثلا يدير كوبي وما يديرش موديفيكاسيون. دونك ملي كدير كوبي خص تعرف اشنو كدير. دونك هنا عندي كويزين، هنا ليكريتور خص تكون يعني ما ديرش لي فوت دورتوغراف، يعني الواحد يرد البال يعرف اشنو كيدير. سال دو بان. فوالا. دونك سال دو بان. هنا عندي غندير واحد سيركل. دونك غادي نكوبي هادي. هنا غتلاحظوا شنو درت قبيله، درت هادي اورتون، لان ملي كدير هكذا كديبلاسي اما فيرتيكال ولا هوريزونتال، ولكن ملي كنديزاكتيفي هادي ممكن انه نديبلاسيها كما بغيت. دونك هاد ليكريتور باردون. دونك هاد ليكريتور غادي نقصها، غادي ندير فيها 10، وهنا غادي تخصني واحد بليزيو موان. دونك هداك السامبول ديال بليزيو موان كندير السامبول ها هو بليزيو موان، وغندير 0.00 وندير اوكي.
دونك غادي نديبلاسيها شويه للوسط باش يجي داكشي ديالي مزيان. فوالا بلوز او موان 0 0 لا ميم شوز. غادي ندير عاوتاني ليها، غندير ليها كوبي ونديها لهنايا. وكاين وحده اللي كاينه هنايا على برا، دونك ولكن كاين هنا واحد لو تري. دونك غادي يكون واحد التري بلوتو، غادي يكون ان تري كونتينيو هنا، لان هنا عندي ناقص 15 وعندي هنا زائد بلوز او موان 0 0، يعني هادي نازله ب 0.15. دونك غادي يبان لي هاد التري. دونك هاد الديسان راه خص يكون عندي ان تري هنا. كاينه فعلا كاينه الضاله الفوق، ولكن خص يكون التري كيبان لي هنا لان عندي لا ديفيرونس د نيفو. دونك من بعد قلنا ان تري. دونك غادي ندير هادي ديال لي مور، غير هنا ملي غادي ندير هادي ديال لي مور دي بريفيرونس غادي نشونجي هذا وندير فيه فقط 0.13 لان لو تري هنايا ماشي لو تري ما غاديش يكون غرا، ما غاديش يكون يعني باين مزيان، خاص يكون تري فان. فوالا لان ما مقطوعش، لان هذه الضاله كتبان ليا بحال الا كنشوف من فوق وكتبان ليا الضاله. دونك هنايا غادي نحاول هاد ليكريتور، غادي نحاول نمشي لان كتبان ليا هذاك لو تري. دونك غادي نحاول نقص هذه، ندير فيها غير 0.25 باش تمشي مع ديك ديال الكوطاسيون. الدور ديال اللي قلنا ديال لي كالك، مثلا بغيت نسد ليكريتور نحيد كاع ليكريتور، غير كنسد تما كتحيد، يعني فوالا كنطفيها هنا. مثلا لي مور هو كيتسد لي مور، مثلا لي بورت اكسيتيرا، يعني هذا هو الدور ديال هذوك لي كالك. دونك الحاجه اللي بغيت نحيدها كنحيدها. بون دونك اشنو خصني دابا؟ لي زاشور. غادي ندير واحد لو كالك كنسميه اشور. غادي نعطيه لا كولور شي كولور كيما يكون، مثلا هذا. هنايا بالنسبه لي زاشور هنا غادي نعطيه ان تري فان، لان ما يمكنش يكون ان تري فور. دونك لي زاشور هنا ما غاديش ندير بالنسبه لي ميور، ما بقيناش كنخدموا بهذيك الطريقه انه ناشور لي ميور اكسيتيرا. دونك غير يعني كان غنقف هذاك سميتو ديسان ديالي. دونك هنايا لي زاشور مثلا. دونك ناخذ هذا ندير اوكي. هنايا خصني نسد هادي، دونك هذا خصني نسدو باش يعطيني، لان غادي تشوفوا اشنو غادي يوقع. شوفوا الا درت هادي اشنو كيوقع، دونك كيولي كيدخل ليا لتما. دونك غادي ندير واحد لو تري، غادي نحبس بها هذا واحد لو تري. دونك عاد كنجي كندير لي زاشور. هنا غادي ندير لي شيل ندير 0.5 بزاف. غادي نعاود غادي نكليكي دوبل كليك. باردون عندي بيسي شويه ثقيل، ديزولي. دونك غندير واحد، نخليها واحد. دونك ندير 2 ولا 4. فوالا. دونك غتلاحظوا هذا دابا ممكن انه نسيبريميه. دونك هذا ممكن نسوبريمي، ممكن نخليه. دونك ماشي مشكل هذا، لان اصلا هاد النيفو بحال يعني ما كاينش ديفيرونس، يعني هذا زيرو وهذا زيرو. دونك راه هذا ما عندنا فيه اشكال. دونك كما قلت لكم هنا غادي نجي وندير بلس
0,15. إذا فوالا. دونك عندي كويزين، ستوديو، صال لو بان. دونك هادشي ديالي هو هداك. اشنو بقى لينا؟ دونك بقى لينا دابا لا كيستيون ديال الكوطاسيون وهذيك لا كوب لي دايزه باش انه نغياليزيو لا كوب. اذا غادي نتوقفوا ان شاء الله عند هذا الحد على اساس انه نكونتينيو في الحصه المواليه. شكرا على حسن الاصغاء والانتباه.